وليس من مبررات الخيانة الوعد أو حتى القسم واليمين. إذا وعدت شخصا أنك تعطيه صوتك أو ترشحه لهذا المنصب أو تختاره في هذه اللجنة، وعدته أو أقسمت له ثم تبين لك أن هذا الإنسان غير مستحق وليس أمينا لأن يتولى هذا المنصب، فهذا القسم وهذا الوعد ليس مبررا للخيانة. الوعد يسعك أنك تخلف في وعدك. إخلافك في وعدك في مثل هذه الحالات أجر تؤجر عليه، ويمينك التي أقسمت بها لهذا الشخص ثم تبين لك أنه غير مستحق، يمين يلزمك الحنث بها ولا يلزمك الوفاء بها. فلا تجعل ولا تبحث عن أي مبرر من المبررات يجعلك تخون الله ورسوله والمؤمنين وتخون أمانتك وضميرك ودينك مقابل وعد أو قسم أو مال أو قرابة أو إحراج. فاعلم واعلم أن ما من عبد إلا وسيقف بين يدي الله عز وجل ويكلمه ربه ليس بينه وبينه ترجمان. فاحسب حساب لتلك الساعة وهذا اليوم.